هلا وهلا بنات، عظم الله أجورنا وأجوركم باستشهاد أبا عبد الله الحسين وأخيه أبو فضل العباس عليهم السلام. أتمنى يعجبكم هذا الفيديو، وأتمنى منكم تحطون لايك واشتراك وتفعلون جرس حتى كل ما أنزل فيديو يجيكم إشعار. اليوم راح أسوي كباب طاوة. هنا برشت البصل وثار كرفس، وعندي شوية لحم حرت بالعشاء، شو اسوي عشاء، فلقيت عندي بالثلاجة شوية لحم راح اسوي بيه كباب طاوة. برشت البصل والكرفس، وهنا عندي شوية بوتيتا برشتها، وسنتون برشته وياهم، طرمت طماطة، وعندي شوية ليا همين ترمتها ينطيها طعم كلش طيب. خليت ملح والتوابل، خليت كاري وكركم وفلفل اسود، وتقريبا 4 خواشيق طحين خليت. شوفوا القوام كلش حلو صار. هنا حطيت الباذنجان على النار يشوي. هنا جاي ابرش بالخيار، سوي زلاطة وثرمت طماطة، خليت عليهم نعناع مجفف وملح وليمون شوية. هنا بلشت اقلي، قليت البوتيتا وجاي احمس بالبصل الباذنجان، وراح اقلي الكباب. والله صار اطيب عشاء عراقي. اتمنى تجربون، تنطوني رأيكم بالتعليقات، وشكرا على المتابعة. اتمنى منكم تشجعوني على مود انزل لكم مقاطع كلش حلوة. والله جاي اتعب بالتصوير بالمونتاج، لان بعدني جديدة على اليوتيوب، فاتمنى تقدرون هذا التعب وتخلون اشتراك ولايك، واعتبروني اختكم او امكم او كيفكم، ايش تعتبرون اعتبروني، تكبر هاي القناة وتصير احلى عائلة.